بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. اهلا خاوتي خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس ولا فيديو تاعنا يلقاكم كامل بخير. كما راكم تشوفوا اليوم راح ندير لكم نيسلي، يعني يجي ما شاء الله غير مكونات بسيطة. عندي كأس سكر عادي وزوج كيسان ونص ما يعادل نصف لتر حليب، وعندي شوفي يعني هذيك المغرف تاع لحظة اختيارية، يعني انا كانت عندي قلت لي وعلاه لما لا نزيدها به للنكهه برك. ومن بعد ديري فوق النار ناقصي وكامل وقعدي هكا تخلطي تخلطي تخلطي، surtout الجوانب لازم تشدي شغل spatule هذا باش ما ينحرقوش في الجوانب، وخليه مده يعني واحد ساعة هو يطيب يعني وجا ما شاء الله. ودرت قرصة ملح وهو يعد المذاق يعني محسن وكمادة حافظه. voilà هذيك بعد ما بدا يطيب شوفي كيفاه طاب لي، يعني جا ما شاء الله. تحسوا له يعني كي تكوني طيبي تحسي باللي خلاص ولا كي النسلي عادي. ووزنت وشوفوا يعني قريب جاني رطل مع كما الرطل، يعني يجي ما شاء الله. ومكونات بسيطة بسيطة، وشوفوا كيفاه جا. يعني خياتي دوكا هنايا في هذه المرحلة كي يبرد ولا باه ديري في فريجيدير يبرد باش تشدي bras mixeur وتميكسيه باه نتحصلوا على هذه النتيجة. شوفوا خياتي يعني يجي ما شاء الله. خياتي ونشكر كل مشتركة جديدة دخلت لينا، نقولها مرحبا بكم مرحبا بالجميع يعني، ومشتركات القدم نقول لهم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. وإلا عجبكم الفيديو ديري j'aime partage باش تحفزوني بنزيد ندير فيديوهات واحد اخرين. voilà خياتي، وانا في هذا المرحلة ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، اي الى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.